السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير وعلى خير. مرحبا بكم معايا نهار جديد وفيديو جديد. المهم سمحوا لي على هاد التعطيله، كنوريكم هنا الحوايج ديالي بلاص ال train. غادي نشد ال train من مدينة بن جرير، غادي ان شاء الله لمراكش، غادي للجنوب. المهم هانتوما معايا في فيديوهاتي ديال هذا النهار ان شاء الله. وسمحوا لي بزاف بزاف بزاف، والله العظيم عرفتوا جري جري جري، ما كيبقاش لينا كاع الوقت لا فين تسجلوا لا والو. اختي شديت ال train ديال من بن جرير لمراكش، ركبت الرحله رحلات رحلات يا اختي الرحلات، جري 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 جري. والله منين هاد الشهر داز الجريان، الحمد لله على كل حال. المهم الله يوصلنا بخير وعلى خير. الله يسترنا، الصب لا شتا لا والو. شوفوا الدنيا كحلة، كاين والو. هي في المغرب شوف كاين والو، الدنيا الدنيا بغيت نقول لكم خضر، الدنيا كحلة، الناس حارطين ولكن للاسف ما صباش اختي الشتا هنايا. الزيتون، فيرما ديال الزيتون في الطريق، الناس خدامين باقي تيخدموا تيجنوا الزيتون. شتا دوق الليمون، ماندالين الليمون. اختي دخلنا لمراكش، مراكش الحمراء. تنحي باش اختي نبدل، باقا ليا ليلة كاملة ديال التصافيره. تنهبط اختي ونقول لكم في الباقه غادية. ايوا يا اختي الله يسر الامور. اختي انا شديت ال car غادي ان شاء الله للسماره. شديتها من مراكش، عرفتي يلا وصلت من اسبانيا للمغرب السماره. يلاه ارتاحيت ليلة واحدة، ارتاحت مع بنتي وخويا. ايوا اختي انا غادي للسماره، ليلة كاملة ديال الطريق. شديت ال car مع 3. ايوا اختي الله يوصلنا بخير وعلى خير، حنا المسلمين اجمعين. عرفتي علاش دايرة ايدي بحال هكا؟ حيت الناس من ورايا بغيت نمشي نشدهم معايا. المهم الله يوصلنا ويوصل جميع المسلمين على خير وبخير يا ربي الحبيب. المهم جيت من بن جرير لمراكش، من مراكش للسماره ان شاء الله باذن الله. كان خصني ضروري نجيب داك عرفتوا التقطيع ديال الطيارة، درتها في خلال يومين قطعت الجمعة السبت الحد ركبت يومين درت الطيارة. ايوا الحمد لله. كنت غندير الطيارة السماره هذا سميتو العيون، ولكن خصني نمشي حتى لكازا، كازا العيون. ايوا صافي اختي خديناها غير من هنايا، خدينا ال car من مراكش. ايوا الله يوصلنا ويوصل جميع المسلمين بخير وعلى خير. عرفتوا واحد الروينه كاينه في السماره. ايوا نمشيو نفكوها ونرجعو بحالاتنا ان شاء الله باذن الله. ايوا اختي هنايا كنصور لكم الطريق، شوفوا الدنيا الجبال. هادي راه باقي ما وصلناش لاكادير، دابا عاد غادي ندخلو لاكادير، ملي حنا قربنا ليه. عرفتوا الدنيا زينة في اكادير ما شاء الله عليها. دابا غادي تماك. هبطنا لواحد station هنايا، كلينا فيه، ما عرفنا درنا غدا، درنا كاسكروط مع 5:30. ركبت مع 3 من مراكش حتى 5:30 عاد وقفنا هنايا. المهم حنا غاديين، شو الدنيا تبارك الله كي دايرة هنايا، ال gazon الدنيا في الطريق، الرمان الرمان الرمان، الكراز ديال الرمان. ايوا اختي مشاو نتساراو لينا مع راساتنا في الصحراء. ايوا اختي هنا تاني شوفوا الدنيا كانت كتصب هنا الشتا، شفتوا راه الدجاج داير، عاد واحد الشتا جات في الطريق ما شاء الله. عرفتوا الشتا جات مجهده، وقلت والله تنصور هاد اللقطة، والله قلت تنصورها وعجبوني الجبال، الطريق عرفتوا واعرة. ايوا صافي اختي هنايا دخلنا لاكادير، هذه هي الدخلة ديال اكادير، عاد دابا عاد دخلنا ليها. ايوا اختي رحله كانت صعيبة، ماشي كانت صعيبة، كانت الطريق واعرة بزاف. إمزكان. شوف الدنيا تبارك الله عامرة. المهم وصلت للسماره، مع ما كملت معكم والو، وصلت مع 4:30 ديال الصباح وصلت هنايا. المهم دابا هنايا اختي جيت لواحد البلاصة كتشوفوا هنا الديور بلاتي، وهنا هادشي كلشي خلا كامل خلا. نجلس ونقول لكم علاش جيت انا لهنايا للسماره في هذا الوقت، خلال يومين من فرنسا للمغرب. اش كتمشي قلت لكم فرنسا مشيت توفى الخال ديالي، حضرت لي الوفاة ديالو وجيت. وغادي نقول لكم بحالاش زعما علاش جيت في خلال يومين. كنت هنايا في السماره. ايوا المهم الله يسخر الامور. صافي الفيديو غادي نحبسو معكم هنايا، نتمنى نكون خفيفة ظريف على القلب ديالكم. مع السلامة، والفيديو قادم ان شاء الله باذن الله كما ديما. بوسي لكم كبيرة، باي باي. دابا راه كاين لا رجلال لا سراول لا والو، كاين عم ملاحف. المهم غادي نصوركم الاجواء في الصحراء.